النهارده هنتكلم على ال MPC Live. ال MPC هو نوع من انواع الاجهزه اللي بيتسمى stand alone production unit. بمعنى ان هو لوحده كده ممكن يعمل كل حاجه، مش لازم توصله بالكمبيوتر. جواه internal memory، عندنا 16 باد، velocity sensitive، يعني لو دوست هادي الصوت بيبقى هادي، ولو دوست جامد الصوت بيعلى. في ظهر الجهاز عندي 6 مخارج انالوج عشان اوصله بميكسر او اي حاجه تانية. عندي 1 ستيريو او 2 مونو لاين ان، وفي نفس الوقت فونو ده مفيد قوي لو حد بيستخدم تيرن تيبلز. التاتش سكرين دي انا بجد ممكن اعمل منها كل حاجه غير الانكودرز اللي في الجنب هنا. تعالوا نشوف مثلا لو انا عاوز اسجل لاين دلوقتي هعمل ايه. هدوس، هشغل المترونوم اصلا، ستوب ريكورد. اللي انا سجلته بيبان في الكليب فيو بتاعي، واقدر اخش اديتد. بس اهم من كده ممكن ابتدي ازود بقى اي حاجه. ده قدامي الكليب بتاعي اللي انا سجلته. ولو حد بيشتغل بايبلتون كتير فهيلاقي ان الموضوع قريب قوي من ايبلتون، والسبب هو ان الدرام راك بتاعه ايبلتون اصلا متاخده من الام بي سي. في طبعا الحاجات الموجوده في معظم الجير بتاع اكاي، وهي النوت ريبيت، فممكن نعمل كده برضو، نزود اوفر دب بيخلينا نزود فوق اي حاجه. اوكي، وهكذا. اقدر اسجل عليه اوتوميشن، فاقدر اروح مثلا للسامبل اللي احنا لسه كنا بنلعب بيها دي دلوقتي. وفي العادي عندي 2 مودز للاوتوميشن، ريد او رايت. فاحنا هناخد رايت، ستوب. اكشلي مش لازم ادوس ريكورد عشان هو ده الارمنج بتاعه. دلوقتي انا سجلت اوتوميشن على البيتش بتاع الهاي هاتس. لو عاوز اديت الاوتوميشن دي من نفس الجريد فيو، او ممكن نسميه الكليب فيو لو هو قريب من ايبلتون، ممكن افتح تحت اللين بتاعه الاوتوميشن واختار من هنا بقى مش فيلوسيتي، اختار اللي انا لسه محركه اللي هو لاير 1 التيوننج بتاعها، هيبان لي الاوتوميشن اللي انا كنت عامله. ممكن اصلا اخش اعدل عليه بالقلم. بصراحه دي كانت حاجه مش موجوده في معظم الماشينز اللي شبه كده. عندك up to 128 تراك، والتراكس دي مش لازم تبقى درامز بس. فمثلا تعالوا نتخيل تراك نمبر 2 ده هيبقى بلوجن. الام بي سي جواه بلوجنز بتاعته في 3 بصراحه، واحد اسمه بيس لاين، واحد اسمه الكتريك، واحد اسمه تيوب. هنلعب بالكتريك ده. الكتريك ده ايميوليشن للالكتريك بيانو، وممكن اصلا تشوفه وهو شكله عامل كده. بصراحه اشتغلوا جامد على الموضوع ده. التاتش سكرين هايله فعلا. انا في العادي فكره التاتش سكرين في اجهزه دي كانت دايما بالنسبه لي فكره بحسها ما بتنجحش قوي، بس بصراحه فعلا انا مثلا ما قريتش كتالوج، انا بتعامل بايدي. كل حاجه انا شايفها قدامي ممكن امثلها باي حاجه بشوفها في البرنامج اللي انا بستخدمه زي ايبلتون، وعارف اتعامل عادي. مثلا ده البلوجن بتاع الكيز. طبعا عشان انا في اوكتاف واطي زي بالظبط على الدرام راك في ايبلتون، لما لازم تطلع اوكتاف عشان تلعب الاله. ممكن نطلع كام اوكتاف عشان نلعب الاله. بس مش هضحك عليكم، البادز دي بالنسبه لي مش احلى حاجه العب بيها الاله دي، بس دي مش مشكله عشان احنا عندنا ميدي كنترولر، وانت لو عندك اي ميدي كنترولر تقدر تعمل كده. ده بيوصل بي يو اس بي عادي جدا. فاللي هنعمله هنوصل الكنترولر ده overdub play start. نفس القصة برضو، ممكن اشوف اللي انا سجلته هنا.
ومثلا انا كل ده بلعب في 2 بارز بس. انا لو عاوز اغير اللينث او مساحه السيكونس بتاعي عشان ما يبقاش ممل شويه، ممكن نروح في المنيو بتاع السيكونس سيتنجز ودبل اللينث. دلوقتي بقى عندي نفس الحاجه بتتكرر مرتين. بس انا بصراحه لو هعمل كده بقى عاوز اغير الحته التانيه، فممكن اتحرك جوه الكليب فيو بتاعي بالانكودرز دي. فعندي اللي فوق ده بيخليني اروح يمين وشمال، ده بيخليني ازوم. فتعالى نعمل كده، نزوم شويه جوه، نيجي هنا عاوز بقى امسح كل ده، سيلكت كده، بعدين اروح للاستيكه بتاعتي، فغالبا بضطر ازوم سنه بس. دلوقتي بقى عاوز اسجل تاني نفس حاجه بالظبط، هدوس اوفر دب. خيشت شويه بصراحه في الحته دي، فممكن بكل سهوله نخش نشوف احنا خيشنا فين. بالتالي هي النوتس كانت دي، وعشان انا بقى البلاي هاد بتاعي عندي تحكم فهو فين. لو دوست بلاي هشتغل من هنا. مش بس كده، ممكن السولو ده عشان اسمعه لوحده بصراحه. نرجع تاني. هي ممكن تعدي على فكره، بس احنا هنغيرها عشان بس نبص على الاوبشن بتاعنا. انا اشيل نوت، بالتالي دي النوتة اللي غلط، دي النوتة اللي غلط. زي ما انتم شايفين هو بيوريني النوتس. النوت دي ديفينتلي مش معانا، فهنشيلها. بس الموضوع بسيط جدا. ممكن نقفل المترونوم برضه. احنا كل ده بنلعب بميدي، بس هو كمان بياخد اوديو، وممكن تسجل اوديو، ممكن تسجله في فورمة تراك زي ما بتسجل على اي DAW تاني. عشان نعمل كده بيتهيألي محتاجين آلة. اللي كان جامد قوي مثلا لو الواحد يعمل كده، عالي شوية ماشي. عشان نسجل هنعمل نفس اللي عملناه بالظبط في الميدي، وعشان نشوف اللي احنا بنسجله هنفتح البيج بتاعت، مش بقى ميدي كليب، هيبقى الاوديو ريكوردر بتاعنا. ندوس ريكورد، بلاي ستارت. في نوتة في الآخر غلط. هي المفروض بدل ما تبقى النوتة دي، بيتهيألي نقدر نسجل فوقيها. اوه لا، undo. في undo، في زرار undo. ونفس الاوبشنز اللي بحتاجها في الميدي موجوده هنا برضو من ناحيه فوليوم. مثلا لو انا حاسس ان انا سجلت حتت عاليه شويه، ممكن اخش بالقلم بتاعي برضو اغير الليفلز بتاعت اللي انا سجلته. موضوع الزوم ده موجود هنا برضو. ممكن بقى بس بقى انا ممكن اعمل برضو حاجه صايعه بصراحه، واسجل اوتوميشن على الفلتر مثلا. المره دي هسجلها بزرار الكيو لينك. هرجع بس تاني اخلي الاوتوميشن مود رايت، وبعدين هندوس ستوب، بلاي ستارت. نشوف اللي احنا سجلناه بقى. هنا عندنا ده البي جي ار فوليوم. لا، عايزين نشوف الكات اوف فريكونسي عشان ده اللي احنا سجلناه. زي ما انتم شايفين ده اللي سجلته بايدي. عندي بقى اوبشنز زياده. عندي اصلا سيكونسر بيشتغل ستيب سيكونسر، ممكن يشتغل على الافكتس او على الميدي.
يعني ده مثلا ده اللي احنا سجلناه بالنوب دلوقتي، بس هو جايبهولي بمنظر ستيبس، فانا عملت كده. بصراحة ممكن يبقى ريزلت انترستنج شوية، ممكن يبقى غريب جدا. عشان نسمع هو بيعمل ايه بصراحة ممكن نعمل له سولو. ايش تاني؟ هو بيغير بقى ال value او السيتنج بتاع الفلتر ده بيست على الستبس. مين ممكن يشتري الجهاز ده ويستفاد بيه جدا؟ حد عنده خلفيه قويه جدا عن البرودكشن، انك تكتب درام لاينز، سينث لاينز على ميدي، تعرف تتعامل مع الالات الفيرتشوال انسترومنتس، تعرف تتعامل مع البلجنز. ما ينفعش تبقى واقف في حته من الحاجات دي وتجيب جهاز زي ده هيعقد لك حياتك اكتر. انت لازم تبقى عارف الحاجات دي قبل ما تجيب جهاز زي ده. حد بيلعب لايف مع ناس تانية في باند، مش ضروري يبقى الكترونيك. على فكرة الجهاز ده فعلا من اكتر حاجات اللي شدتني فيه طريقته في تسجيل والبلاي باك والاديتنج بتاع الاوديو. دي بجد حاجة انا ما شفتهاش في اي جهاز من الاجهزة الجديدة اللي طالعة المفروض انها بتعمل كل حاجة لوحدها. ومش بتكلم على الكنترول سيرفيسز لان ده ما يعتبرش كنترول سيرفيس، ده فعلا ستاند الون. الجهاز ده بيشتغل ببطارية، انت بتشحنه بعدين ممكن تفكه من الكهرباء وتتحرك بيه تروح اي حته. في مرحله معينه وانت بتشتغل هتزهق من الطريقه اللي انت بتكتب بيها مزيكا. دي ملهاش دعوه بالبرنامج اللي انت بتستخدمه ولا الالات، ده ليه دعوه بالطريقه اللي انت بتكتب بيها. لو حد فعلا نفسه يجرب طريقه جديده فده جهاز حلو جدا انك تعمل بيه كده، بس هو غالي. لو انت فعلا حابب تجيب جهاز جديد عشان يساعدك انك تغير شويه من الطريقه اللي انت بتكتب بيها مزيكا، بس معكش البادجت انك تجيب حاجه زي الام بي سي لايف، في حل تاني وهو ده اسمه MPC Studio. ال MPC Studio هو كنترول سيرفيس بيتحكم في البرنامج بتاع أكاي اللي اسمه MPC Studio. وعلشان هو بيشتغل من على الكمبيوتر فأكيد بيعمل كل اللي MPC Live بيعمله واحتمال أكتر كمان بشوية. بيقدر يطلع ميدي وبيقدر توصل له ميدي، وده معناتها ان هو حل اقتصادي مش بس من ناحية الفلوس. الام بي سي ستوديو ممكن يخش عادي في اي شنطة وما تحسش بوزنه. بصراحة لو فكرت فيها، بما انك احتمال كبير قوي حتى لو بتستخدم الام بي سي لايف هتضطر ترجع تاني للكمبيوتر، فلو انت البادجت بتاعك ما يسمحلكش انك تجيب حاجة في حجم الام بي سي لايف، انا شايف ان الام بي سي ستوديو حل هايل، لان كده ولا كده انت مش هتقدر تستغنى عن الكمبيوتر. وبصراحة ما يتهيأليش ان لحد دلوقتي ظهر الجهاز اللي هيخليك تستغنى عن الكمبيوتر تماما. ده مش حقيقي، عشان معانا هنا الاكاي فورس، والاكاي فورس يقدر يغنيك ان انت تحتاج لابتوب او اوديو انترفيس. تعالوا نشوف ليه. اول حاجه هنلاحظها مع بعض ان احنا عندنا 32 بادز velocity sensitive، ومن خلال البادز دي ممكن العب النوتس بتاعتي، ستيب سيكونسر، او ممكن الانش الكليبس بتاعتي اللي هي في الماتريكس. والماتريكس هو الحاجه الجديده اللي عندنا في الاكاي فورس اللي بتغنينا عن اللابتوب، وهي اقرب حاجه لايبلتون. من هنا نقدر نكرييت نيو كليبس على التراكس بتاعتنا. عشان اوريكم الاكاي فورس ممكن يعمل ايه بجد، تعالوا نروح بره. انا هنا موصل الاكاي فورس بالنوفيشن ميدي كنترولر وبالكورج مينيلوج ثرو ان اوديو انبوت. تعالوا مع بعض نشوف الكليبس اللي احنا محضرينها.
واضح جدا ان اكاي حطوا مجهود كبير في تصميم الفورس ان هو يبقى جهاز هتعرف تتعامل معاه لو جاي من اي برنامج تاني. اي حاجه كنت بتعرف تعملها على لوجيك، كيوبيس، برو تولز، FL ستوديو او ايبلتون هتقدر تعملها بكل سهوله من غير ما تضطر تذاكر من اول وجديد. ودي بصراحه حاجه مش موجوده في معظم الاجهزه اللي بتنزل النهارده. ومن الواضح برضو ان كان عندهم بعد نظر في تحديد عدد وانواع الوصلات اللي موجوده في ظهر الجهاز. 4 CV جيت اوت، 4 لاين اوت، ميدي ان اوت وثرو، 2 مايك بري امبس، 2 USB 3. ممكن تركب جوه الجهاز هارد درايف بالحجم اللي انت عاوزه. ده غير انك ممكن تكسبورت البروجكتس بتاعتك كايبلتون لايف سيشن او اوديو او ميدي ستيمز لاي برنامج تاني انت بتستخدمه. لو عجبكم اللي انتوا شفتوه في الفيديو ده اعملوا لايك وسبسكرايب، في زرار المفروض يظهر تحت هنا، ويا ريت تشاركونا رايكم في الكومنتس لو عاوزين تشوفوا اجهزه معينه او لو عندكم اي اسئله عن اي حاجه تانية معينه نفسكم نعمل عليها ريفيو في المستقبل. بس هنقفل على طول نعمل سحبه. It's a wrap. It's not actually a rap.